مساء الخير من فنوم بن عاصمة كمبوديا. كل سنة وانتم طيبين. الناس هنا مليانة في الشارع قاعدة بتحتفل براس سنة جديدة. الليلة آخر ليلة ليا هنا في كمبوديا، فقلت لازم أختم الرحلة دي بوجبة كمبودية أصيلة، حاجة حرشة كده. Can I have a mix? So a little bit of this. Yes, and here. Yes. And, yes. Yes. شوية بيض. وبيكتس. And one. And can I have the snake? One snake. يا عيني. Thank you. العشاء جاهز. هرجع الأوتيل بقى عشان آكل براحتي. أنا مستعد. رجعت الفندق وزي ما بيقولوا العين اللي بتاكل. حضرت الحشرات كده في تشكيلة أنيقة. عندنا صرصار الليل وده من النوع الكبير، عنكبوت. دي حشرة مائية، معرفش اسمها بالعربي بس بالإنجليزي اسمها تو بايتر. معروفة إن قصتها مؤلمة جدا جدا جدا. الحشرة دي مش فاكر اسمها الصراحة، إذا فاكرين اسمها يا ريت تقولوا لي. في بقى انواع مختلفه من الصراصير زائد دود القز، ضفادع وتعبان للتسخين. اللي انا فهمته ان الحشرات دخلت الاكل الكمبودي بشكل كبير في اواخر السبعينات، لان ساعتها كان في تقلبات سياسيه كبيره جدا ادت لاباده جماعيه في كمبوديا، وكان في مجاعه كبيره، وده اللي ادى ان الناس تلجا للحشرات دي بدل الاكل التاني اللي كانوا معتادين عليه. ومن ساعتها بقت الحشرات من جزء من الاكل الكمبودي، ولكن بقت اقل بكتير من فتره السبعينات. ماشي، بسم الله. انا هبدا بالتعبان. اظن التعبان مقارنه ببقيه الحاجات التانية من اسهل الحاجات اللي ممكن تتاكل في البوفيه ده. الحاجات بردت شويه فيمكن تبقى ناشفه قوي. والله مش وحش، هو ناشف شويه، كان المفروض اكله كده وهو سخن وهو طالع من النار. يمكن عامل زي الفراخ، مش فارق كتير، بس عليه تتبيله تقيله، حراق شويه، والعظم في النص سخيف كده، كرانشي. احتاج ابلع كتير، بمضغ بس. ماشي كده تعبان. تمام. انا جربت الضفادع قبل كده، يعني مش بعيده قوي برضو من الفراخ. ادي ضفادع صغيره. مش عارف، حاسس بطعم سمسم كده. ده الضفادع احلى من التعبان بكتير. هاكل اتنين بقى مش قوي. طيب نخش بقى في الحشرات. هبدأ بالكريكت او صرصار الليل. ده الحجم الصغير عشان اديكوا برضو فكرة بفرق الحجم. ده الكبير، ده الصغير. كبير صغير. الصغير ده انا جربته قبل كده برضو لما جربت الضفادع، وبرضو مش وحش الصراحة. فيمكن من يومين اتمرنت على عدم الاشمئزاز بشكل كبير وانا بجربه، نشوف اذا ده زي التاني ولا لا. مقرمش بس مش زي قرمشة الضفادع. والصراحة انا استغربت ان طعمه، يعني لما انا انسى ان انا قاعد باكل صرصار، طعمه حلو
او بمعنى صح طعمه هي طعم التتبيله اللي هو مطبوخ فيها، توم وشويه اعشاب تانية، اللي هو ممكن اكون قاعد بتفرج على التلفزيون واقعد كده ازقز فيه كده، مش بطال. ده بقى بيتزحلق صرصار تاني. هحاول مفكرش كتير يعني وخلاص. كويس ان هما بيعملوه كده مقرمش. ده برضو زي التاني، بس مش عارف فيه كده طعم مختلف. مش عارف هل التتبيلة ولا هو نفسه ولا معرفش. بس مش اظن دي اكتر حاجة مش مفضلة لحد دلوقتي. بس الحمد لله لحد دلوقتي مفيش حاجة مقرفة يعني. نجرب دودة القز. دي يمكن انا قلقان شوية اني اجربها، لان حاسة ان هي طرية بعكس التانيين كانوا ناشفين ومقرمشين. هبطل افكر. طرية. في الاول عشان هي كانت طريه كنت مشمئز كده وانا قاعد بمضغها. بعد ما قعدت اكلها شويه والطعم توغل كده في البق، عامله زي المكسرات كده، فيها كده زي لسعه فول سوداني. نجرب كده كمان واحده بالمره بقى. لسه برضو لما يبقى طري كده في الاول لسه بشعر باشمئزاز. الحشره اللي انا مش فاكر اسمها، بس دي كبير، مش عارف اكلها على بق واحد ولا مش عارف اكلها ازاي. ايه ده. دي بين الدودة وبين الصرصار في القرمشة، يعني حاجة وسط، بس التتبيلة بتاعتها حلوة برضو. أظن التتبيلة اللي بيستعملوها هي شبه ثابتة، توم على فلفل على شوية بهارات تانية. أنا ماليش في البهارات قوي الصراحة فمش قادر أوصفها، بس سولد. أجرب الرجلين بالمرة. كلهم مقرمشين نفس الطعم. طيب كده فاضل التلات حاجات اللي أنا مش متشوق ليهم: الصرصار الكبير والعنكبوت والتو بايتر. هاخد الصرصار عشان اكون كده خلصت موضوع الصراصير كلها. ده كبير قوي يعني، قوي قد صباعي ورجليه كده بس برضه هحاول ما افكرش كتير. يمكن اخده كده على، مش هاخده كله على. انا كده فهمت بقى، كلهم مقرمشين زي الباقيين. اظن الصراصير كلها تقريبا نفس الطعم يعني، بما ان هي نفس التتبيله فكلهم شبه بعض. هاخد ضفدع كده في النص عشان اظبط الدنيا شويه. نشوف بقى العنكبوت اخباره ايه. مشكلة العنكبوت ده في الحقيقة هو مشعر جدا يعني، حتى انا لسه حاسس بالشعر بتاعه وانا ماسكه. شايفين الشعر؟ خليني اجرب رجل كده. غريبة، حاسس ان هو معسل، مش عارف. اظن دي برضو التتبيلة حاطينها في حاجة يمكن معسلة سنة صغيرة كده، بس مفيش طعم قوي. اخش في الراس بقى، خايف سوائل كده تقعد تطلع. راسه ناشفة. هو طعم يعني كأني باكل كستنة محروقة، إذا تعرفوا الكستنة، يعني كستنة وعليها شوية كاوتش. معرفش إذا كان بقاله فترة مطبوخ ولا إيه. ناشف كده لازم أمضغ جامد. لا كاوتش كاوتش يعني. بس أجرب الصدر، يمكن الصدر يبقى أحسن شوية. أوه، الصدر أطرى بكتير من الراس. ممكن نشوفوا اللحم هنا.
لا هو الصدر احسن كده كتير. الصدر يمكن اشبه بالكابوريا، مش بطالة خالص. هي الراس بس اللي كانت غريبة وناشفة، بس يمكن برضه عشان التتبيلة. أظن التتبيلة حاطين عليها حبة سكر، عشان كده هو محلي شوية. مش كده إن أنا نسيت أجيب أكل حلي بيه بقي بعد البوفيه ده. دي بقى الحشرة الأخيرة، دي الحشرة المائية أو التوبيت اللي أنا حكيت لكم عليه. القرص بيبقى أظن بالاتنين دول. تقدروا تشوفوا كده على اليوتيوب فيديوهات لقرص الحشرة دي، من أقوى القرصات اللي موجودة في الحشرات يعني. دي أكيد مش هاخدها على بق واحد، نجرب كده أنا بحاول بقدر الإمكان ما بينش معالم القرف على وشي. الصراحة كل ما بجرب حاجة جديدة قاعد بتفاجأ، طعمهم مش وحش. هي أظن السر كله بيبقى في التتبيلة والقلي اللي بيعملوه عشان يخلوها مقرمشة. في طعم مختلف في دي، عامل زي الليكرش كده، زي البونبوني الاسود الطويل ده اذا تعرفوه. انا عامه ما بحبش الليكرش قوي، فيمكن عشان كده دي مش اكتر حاجه مفضله بالنسبه لي. ناخد قطمه كمان. مخوخه من جوه، يمكن انا خدت الاحشاء كده وانا قاعد باكل دلوقتي. طيب اظن انا كده شبعت. هل هقعد اكل حشرات بقى كل يوم من هنا ورايح؟ على الاقل ما بقتش مقروف منهم زي الاول، يعني على الاقل الطعم مش سيء، وعرفت اعمل ايه لما يبقى في مجاعه. بصراحه احب يبقى في جزء ولو بسيط من غذائي يكون من الحشرات. وحاجة الصراحة أحب أشوف إنها تبقى منتشرة أكتر بعد ما الناس تجتاح الحاجز إن ده مقرف وإن أنا باكل حشرات والموضوع ده كله، لأكتر من سبب. أول سبب هو غذائي، لأن الحشرات دي القيمة الغذائية بتاعتها عالية جدا، هي أفضل من اللحم مثلا. والسبب التاني اللي لا يقل أهمية بالنسبة لي هو السبب البيئي، لأن استهلاك اللحوم الكتيرة ليها ضرر بالغ على البيئة حاليا. ان الواحد يعوض اكل اللحوم باكل الحشرات، فده بيفرق فرق كبير جدا جدا بيئيا. ده موضوع اكبر شويه من اللي انا اتكلم فيه دلوقتي، ولكن من الاسباب اللي تخليني افكر ان انا احاول ادخل الحشرات بشكل مش عايز اقول معتاد، ولكن بشكل بسيط في غذائي. هو مش لازم يبقى بالشكل ده، احيانا بيتباع مطحون بيبقى زي الدقيق، فالواحد ما بيحسش ان هو بياكل حشرات فعلا يعني. انزل اجيب حاجه حلي بيها بقى. حاسس ان هيجيلي احلام وحشه الليله.